السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الصحابة الذين سأذكرهم اليوم أولهم أبو مليل بن الأزعر رضي الله عنه. اسم أمه أم عمرو بنت الأشرف، وهو أنصاري من قبيلة الأوس. شهد بدرا وأحدا. وبحسب رواية شهد أخوه أبو حبيب بن الأزعر أيضا بدرا والغزوات كلها. الصحابي الثاني هو أنس بن معاذ الأنصاري رضي الله عنه. وفي بعض الروايات ورد اسمه أنيس أيضا، وهو من بني النجار من الخزرج. وكان اسم أمه أم أناس بنت خالد. شهد بدرا وأحدا والخندق والغزوات كلها مع النبي صلى الله عليه وسلم. وشهد معه أخوه أبي بن معاذ أحدا. ثمة اختلاف في وفاته، ففي رواية توفي في عهد عثمان رضي الله عنه، وفي رواية أخرى استشهد أنس بن معاذ وأخوه أبي بن معاذ يوم بئر معونة. والصحابي التالي هو أبي بن ثابت رضي الله عنه، يكنى أبا شيخ. كان من بني عدي من قبيلة الخزرج، وقيل أبو شيخ كنية ابنه. واسم أمه سخطة بنت حارثة. كان أبي بن ثابت أخا حسان بن ثابت وأوس بن ثابت. شهد بدرا وأحدا.
توفي يوم بئر معونة شهيدا، واختلفت كتب التاريخ أبي بن ثابت شهد بدرا أم لا. قال ابن إسحاق: توفي أبي في الجاهلية، والذي شهد بدرا وأحدا هو ابنه أبو شيخ بن أبي بن ثابت. وأما ابن هشام فذكر أبا شيخ أبي بن ثابت في من شهد بدرا. ورد عن وفاة أبي بن ثابت أنه استشهد يوم بئر معونة، وقيل إنه استشهد يوم أحد. ويتبين من بعض الروايات أن الذي استشهد يوم أحد ليس أبيا، بل أخاه أوس بن ثابت. ثم الصحابي أبو بردة بن نيار رضي الله عنه، كنيته أبو بردة، وكان معروفا بكنيته، وكان اسمه هانئ، وفي رواية اسمه الحارث، وفي رواية اسمه المالك. هو بلوي من قبيلة بني قضاعة، قيل هو خال البراء بن عازب، وقيل هو عمه. شهد العقبة الثانية، وشهد مع النبي صلى الله عليه وسلم بدرا وأحدا والخندق وسائر المشاهد، وكانت معه راية بني حارثة في غزوة الفتح. ولما أسلم أبو بردة وأبو عبس توليا كسر أصنام بني حارثة، أي أصنام قبيلتهما. عن أبي أمامة بن ثعلبة: لما هم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالخروج إلى بدر أجمع على الخروج معه، فقال خاله أبو بردة بن نيار: أقم على أمك، لأنها كانت مريضة. قال: بل أنت فأقم على أختك. هو أيضا كان متحمسا للخروج إلى أول حرب تشن ضد الإسلام. فذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فأمر أبا أمامة بالمقام، أي أمر الابن بالمقام، وخرج أبو بردة مع الجيش. ولما رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت أم أبي أمامة قد توفيت، فصلى عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويوم أحد لم يكن مع المسلمين من الخيل سوى فرسان، فرس لرسول الله صلى الله عليه وسلم يسمى السكب، وفرس لأبي بردة يسمى ملاوع. عن أبي بردة بن نيار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى القبائل في منازلهم يدعو لهم، فترك قبيلة من تلك القبائل لم يأتها، فشق ذلك عليهم فالتمسوا فيهم، فوجدوا في برذعة رجل عقدا من جزع قد غله، فردوا هذا العقد. ثم أتاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم
وصلى عليهم أيضا. شهد أبو بردة مع علي رضي الله عنه حروبه كلها، ومات في أول عهد معاوية رضي الله عنه، وتعددت الروايات عن وفاته أيضا، فقيل إنه مات سنة 1 وقيل 2 وقيل 45. عن البراء بن عازب قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر بعد الصلاة فقال: من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك، ومن نسك قبل الصلاة فتلك شاة لحم وليست نسكا. فقام أبو بردة بن نيار فقال: يا رسول الله، والله لقد نسكت قبل أن أخرج إلى الصلاة، وعرفت أن اليوم يوم أكل وشرب، فتعجلت وأكلت وأطعمت أهلي وجيراني. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تلك شاة لحم. قال: فإن عندي عناق جذعة هي خير من شاتي لحم. فهل تجزي عني؟ قال: نعم، ولن تجزي عن أحد بعدك. يتبين من الأحاديث الأخرى أيضا أن النسك بعد صلاة العيد، وثانيا لا بد للشاة أن تبلغ عمرا معينا للنسك. وأما قول النبي صلى الله عليه وسلم: لن تجزي عن أحد بعدك، فسئل المسيح الموعود عليه السلام عن ذلك في مجلس: ماذا ينبغي أن يكون عمر الذبيحة؟ فقال المسيح الموعود عليه السلام لمولانا نور الدين الذي كان جالسا هناك أن يرد، فقال: عند أهل الحديث لا بد أن تكون ل2، وفي بلادنا يقال يجب أن تكون ذات 2، أي لا بد أن تكون ثنيتاها قد خرجتا. باختصار، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بردة أن الجذعة البالغة 1 تجزي عنك ولن تجزي عن أحد بعدك، بل يجب أن تكون بالغة عمرها. هذا هو الطريق السائد في الجماعة، وبحسبها فتاوى الجماعة، كما بينت قول المسيح الموعود عليه السلام. ثم الصحابي أسعد بن يزيد رضي الله عنه، واسم والده يزيد بن الفاكه، وهو من بني زريق من الخزرج، شهد مع الرسول صلى الله عليه وسلم بدرا وأحدا. كتب العلامة ابن إسحاق بين أصحاب بدر سعد بن يزيد بدلا من أسعد بن يزيد، واختلفوا في اسمه، فقال البعض هو سعد بن يزيد، وقيل سعيد بن الفاكه، وقيل سعد بن يزيد. ومن أصحاب بدر تميم بن يعار الأنصاري رضي الله عنه، واسم والده يعار، وهو من بني خدارة بن عوف بن الحارث من الخزرج، شهد بدرا وأحدا، وكان من أولاده ابنه ربعي وبنته جميلة.
وأمه من قبيلة بني عمر. ثم الصحابي أوس بن ثابت بن منذر، وهو أيضا أنصاري وكنيته أبو شداد، واسم والده ثابت، واسم أمه سخطة بنت الحارث، وهو والد الصحابي الشهير شداد بن أوس رضي الله عنه. وكان من قبيلة الأنصار بني عمرو بن مالك بن النجار. شهد بيعة العقبة الثانية وآمن، وشهد بدرا وأحدا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان حسان بن ثابت رضي الله عنه شاعرا معروفا، وكان أبي بن ثابت أخاه. عندما هاجر عثمان بن عفان رضي الله عنه إلى المدينة أقام عند أوس، فآخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين عثمان بن عفان. يقول عبد الله بن محمد بن عمارة الأنصاري عن وفاة أوس أنه استشهد يوم أحد، وقد اختلف البعض في موعد وفاته، ولكن الذين يختلفون في ذلك رواة ضعفاء. ثم هناك صحابي اسمه ثابت بن خنساء رضي الله عنه من بني غنم بن عدي بن النجار، وشهد بدرا. هذا كل ما هو معروف عنه. ثم هناك صحابي آخر اسمه أوس بن الصامت، شهد بدرا، وكان أخو عبادة بن الصامت، وشهد أوس بدرا وأحدا، والمشاهد كلها مع النبي صلى الله عليه وسلم. آخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أوس بن الصامت ومرثد بن أبي مرثد الغنوي. لقد جاء في الروايات أن أوسا ظاهر زوجته خويلة بنت مالك. كانت عادة الظهار سارية في العرب آنذاك، إذ كان الرجل يقول لامرأته ساعة الغضب: أنت علي كظهر أمي، تحريما لها عليه. فجاء الإسلام فأبطل هذه العادة، وقال بأن التفوه بهذه الكلمة لا يوجب التحريم، وفرض الكفارة على ارتكاب هذه العادة السيئة. إن أوسا ظاهر من امرأته فوطئها قبل أن يكفر، فأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يكفر ب15 صاعا من شعير على 60 مسكينا. وقد جاءت الأحكام عن الظهار في القرآن الكريم أيضا، حيث يقول الله تعالى: الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به، والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع
فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم. يقول المسيح الموعود في ترجمة معاني هذه الآية: إن الذين يظاهرون من زوجاتهم لا تصبحن أمهاتهم، إذ ليست أمهاتهم إلا اللواتي ولدنهم، غير أن قولهم هذا قول سخف ومحض كذب، والله عفو غفور. والذي يظاهر من زوجته ثم يتراجع عما قال يجب أن يحرر رقبة قبل أن يمس زوجته، هذا ما يعظكم به الله الخبير. وإن لم يستطع فليصم 2 شهرين قبل أن يمسها، وإن لم يستطع الصوم أيضا فليطعم 60 مسكينا. عن خويلة بنت مالك بن ثعلبة قالت: ظاهر مني زوجي أوس بن الصامت، فجئت رسول الله صلى الله عليه وسلم أشكو إليه، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يجادلني فيه ويقول: اتق الله فإنه ابن عمك. فما برحت حتى نزل القرآن، أي قال لها النبي صلى الله عليه وسلم: كيف تكونين أمه وهو ابن عمك وأنت متزوجة به؟ على أي حال، تقول خويلة بنت مالك أنها أصرت على شكواها حتى نزلت الآية: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن زوجها: يعتق رقبة. قالت: لا يجد، فهو شخص فقير. قال: فيصوم 2 شهرين متتابعين. قالت: يا رسول الله، إنه شيخ كبير ما به من صيام. قال: فليطعم 60 مسكينا. قالت: ما عنده من شيء يتصدق به. قالت: فأتي ساعة إذن بفرق من تمر. قلت: يا رسول الله، فإني أعينه بعذق آخر، أي إذا أعطيتني هذا يمكنني أن أدبر له آخر مثله. قال: قد أحسنت، اذهبي فأطعمي بها عنه 60 مسكينا وارجعي إلى ابن عمك، أي اذهبي عند زوجك فإنك زوجته، ولم تصبحي أمه لمجرد قوله المذكور. إذن في سياق بيان سيرة الصحابة تتبين بعض المسائل والأحكام أيضا. قال ابن عباس: أول ظهار كان في الإسلام أوس بن الصامت، وكان تحته بنت عم له فظاهر منها. هذه حدود الله التي أقامها. وقد طرح السؤال نفسه على المسيح الموعود عليه السلام، فقال مشيرا إلى الكفارة المذكورة أن هذه هي عقوبة الظهار. ثم طرح السؤال نفسه على الخليفة الثاني رضي الله عنه، فأعطى الجواب نفسه. أما إذا كان أحد فقيرا فقرا مدقعا لا يقدر على شيء، فليستغفر الله وليكفر بحسب استطاعته. باختصار، لقد وضع الله تعالى بعض الحدود، منها أنه إذا قال أحد لزوجته أنها
محرمة عليه كأمه أو أخته فلا تصبح كذلك. إذ من عادة بعض الناس أنهم يحرمون زوجاتهم على أنفسهم لأتفه الأمور، ويقسمون أيضا أنهن محرمات عليهم كفلانة وفلانة، ومن فعل ذلك سيعاقب بحسب الحدود المذكورة، أي فليحرر رقبة أو يصم شهرين أو يطعم 60 مسكينا. كان أوس بن الصامت شاعرا أيضا، وقد سكن هو وشداد بن أوس الأنصاري في بيت المقدس، وتوفي أوس بالرملة في أرض فلسطين سنة 32 وهو ابن 72 سنة. ثم هناك صحابي آخر اسمه أرقم بن أبي الأرقم، كنيته أبو عبد الله، وأمه أميمة بنت الحارث، ويقال بل اسمها تماضر بنت خذيم وصفية بنت الحارث. كان من قبيلة بني مخزوم، ومن أوائل الصحابة الذين أسلموا، وقيل أنه كان 7 في الإسلام، وقيل أسلم بعد 10 أنفس. وعن عروة بن زبير أن أرقم وأبا عبيدة بن الجراح وعثمان بن مضعون آمنوا معا. كان لأرقم بيتا قرب الصفا خارج مكة، وهو معروف في التاريخ بدار الأرقم. كان النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمون يتعبدون فيها، وفيها دخل عمر رضي الله عنه الإسلام، وبإسلامه رضي الله عنه بلغ عدد المسلمين 40 نفرا، وبدأوا يخرجون بحرية. بقيت هذه الدار ملكا لأرقم رضي الله عنه، ثم باعها أحفاده لأبي جعفر المنصور. يقول ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في تأليفه سيرة خاتم النبيين في بيان أول مركز للإسلام، أي دار الأرقم، خطر ببال النبي صلى الله عليه وسلم إقامة مركز في مكة لتبليغ الدعوة، حيث يمكن أن يجتمع المسلمون للصلاة والعبادة بحرية، ويبلغ دعوة الإسلام بانتظام بسكينة وهدوء وأمن وصمت. فكان صلى الله عليه وسلم بحاجة لهذا الغرض إلى دار ذات صبغة مركزية، فأعجبته صلى الله عليه وسلم دار أرقم بن أبي الأرقم الحديث الإسلام، وكانت تقع في وادي الصفا، فجعل المسلمون كلهم يجتمعون ويصلون فيها، ويحضرها الباحثون عن الحق لسماع دعوة الإسلام واستيعابها، وللاستفادة من بركة صحبة النبي صلى الله عليه وسلم. فكان صلى الله عليه وسلم يبلغهم دعوة الإسلام، فبناء على ذلك احتلت هذه الدار أهمية خاصة في التاريخ، واشتهرت بدار الإسلام. استمر النبي صلى الله عليه وسلم في تبليغ الدعوة في هذه الدار إلى 3 سنين تقريبا، أي اتخذها مركزا في العام الرابع من البعثة، وواصل مهمته فيها إلى نهاية العام السادس. يقول المؤرخون أن عمر رضي الله عنه كان آخر من أسلم في دار الأرقم، وبإسلامه حاز الإسلام قوة كبيرة، وبدأ المسلمون يبلغون الدعوة علنا بعد خروجهم من دار الأرقم. بعد الهجرة إلى المدينة عقد النبي صلى الله عليه وسلم المؤاخاة بين حضرة الأرقم رضي الله عنه وحضرة أبي طلحة زيد بن سهل رضي الله عنه. لقد شهد حضرة الأرقم بدرا مع النبي صلى الله عليه وسلم، وأعطاه النبي صلى الله عليه وسلم سيفا من غنائم بدر. وإضافة إلى بدر، قد شارك النبي صلى الله عليه وسلم في سائر الغزوات، ووهب النبي صلى الله عليه وسلم له بيتا أيضا في المدينة. ذات مرة أرسله النبي صلى الله عليه وسلم لجمع الصدقات أيضا. وقد ورد في التاريخ أن حضرة الأرقم كان شريكا في حلف الفضول أيضا.
أي الحلف الذي كان عقده كبار أهل مكة قبل الإسلام لمساعدة الفقراء، وكان النبي صلى الله عليه وسلم أيضا شريكا في ذلك الحلف. قال عثمان بن الأرقم: توفي أبي الأرقم سنة 53 وهو ابن 83 سنة، وقيل توفي سنة 55 وهو ابن 80 سنة. وأوصى أن يصلي عليه سعد بن أبي وقاص. وكان سعد عند وفاته بالعقيق، فقال مروان: يحبس صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل غائب، أي ينبغي أن لا تؤجل جنازة صحابي حتى يأتي رجل معين وأراد الصلاة عليه، فأبى عبيد الله بن الأرقم ذلك على مروان، ثم جاء سعد فصلى عليه ودفن بالبقيع. وفي رواية أن حضرته تجهز يريد بيت المقدس، فلما فرغ من جهازه جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يودعه، فقال: ما يخرجك، أحاجة أم تجارة؟ قال: لا يا رسول الله، بأبي أنت وأمي، ولكني أريد الصلاة في بيت المقدس. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة فيما سواه من المساجد إلا المسجد الحرام. فجلس الأرقم. الصحابي التالي الذي أود أن أذكره اليوم هو حضرة بسبس بن عمرو، وفي رواية ورد اسمه بسبس بن بشر أيضا. كان حضرة بسبس الجهني الأنصاري من بني ساعدة بن كعب بن الخزرج. وقال عروة بن الزبير: هو من بني طريف بن الخزرج، لقد شهد بدرا ويعد من الصحابة الأنصار، ويعرف باسم بسيسة وبسيس وبسبس أيضا، وإضافة إلى بدر قد شهد أحدا أيضا. عن خروج النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى بدر يقول حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين: لقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله ابن أم مكتوم رضي الله عنه على المدينة، فلما وصل إلى الروحاء وهي على مسافة 36 ميلا من المدينة، فربما خطر ببال حضرته صلى الله عليه وسلم أن عبد الله كفيف البصر، وإن خبر مجيء جيش قريش يقتضي أن يكون النظام في المدينة منسقا ومتينا، لذا قد أعاد من هناك أبا لبابة بن المنذر إلى المدينة أميرا، وأمر بحق عبد الله بن أم مكتوم أنه سيؤم الناس في الصلاة فقط. أما الأمور الإدارية فينجزها أبو لبابة، كما أمر صلى الله عليه وسلم عاصم بن عدي رضي الله عنه على المنطقة العليا للمدينة أي قباء. ومن نفس الموضع الذي أجرى فيه بعض التعديلات أرسل حضرته صلى الله عليه وسلم 2 من الصحابة وهما بسبس وعدي بن عدي إلى موضع بدر للاستطلاع، وأمرهما بنقل الأخبار إليه بسرعة. وقبل أسبوعين قد ذكر هذا الحادث في ذكر عدي بن أبي الزغباء أنه كان قد أرسل مع حضرة بسبس إلى بدر، فمضى بسبس بن عمرو وعدي بن أبي الزغباء حتى نزلا بدرا،
فأناخ إلى تل قريب من الماء، ثم أخذ شنا يستقيان فيه، فسمع جاريتين تتحدثان عن مجيء قافلة. وكان هناك رجل آخر أيضا اسمه مجدي، وسمع ذلك عدي وبسبس، فجلس على بعيرهما، ثم انطلق حتى أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبراه بما سمعا. وأقبل أبو سفيان في الصباح التالي وقد تقدم العير حذرا حتى ورد الماء، فقال لمجدي: هل أحسست أحدا؟ وقال له أيضا: إذا أخفيت عني خبر العدو فلن يصالحك أحد من قريش. فقال مجدي: ما رأيت أحدا أنكره، فليس هناك أي عدو بينك وبين يثرب، ولو كان هناك أحد لما خفي علي ولما أخفيته عنك، إلا أني رأيت راكبين أناخا إلى هذا التل، مشيرا إلى المكان الذي كان توقف فيه حضرة بسبس وحضرة عدي، ثم استقيا في شن لهما ثم انطلقا. فأتى أبو سفيان مناخهما فأخذ من أبعار بعيريهما ففته، فإذا فيه نوى، فقال: هذه والله علائف يثرب. فكان من هناك وهما جاسوسا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه. ولقد خمنت من أبعار الجمال لماذا أتيا إلى هنا، ويبدو أنهم قريبون من هنا. ثم رجع إلى أصحابه سريعا. فكان العرب في ذلك الزمن يملكون ملكة خاصة للتخمين والتقدير. ولقد كتب حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتاب سيرة خاتم النبيين على ذكر غزوة بدر: حين وصل النبي صلى الله عليه وسلم قرب بدر تقدم لفكرة غير مذكورة في الروايات، وأركب أبا بكر رضي الله عنه خلفه، وتقدم الجيش الإسلامي قليلا، فلقي بدويا مسنا. علم صلى الله عليه وسلم من خلال الحديث معه أن جيش الكفار قد وصل قريبا جدا من بدر، فعاد صلى الله عليه وسلم إلى الصحابة وأرسل للاستطلاع حضرة علي والزبير بن العوام وسعد بن أبي وقاص رضي الله عنهم. وفي رواية أن حضرة بسبس أيضا كان معهم. في السابق كانوا خرجوا لاستطلاع أخبار القافلة، والآن حين تبين أن الجيش قادم أرسل النبي صلى الله عليه وسلم بعض الصحابة لنقل الخبر عنه، وكان منهم حضرة بسبس أيضا. فلما وصلوا إلى وادي بدر رأوا أن بعض الناس من مكة يستقون من نبع، فهاجمهم هؤلاء الصحابة وأسروا منهم عبدا حبشيا، وجاءوا به إلى النبي صلى الله عليه وسلم فوجدوه يصلي. وحين رأى الصحابة أن النبي صلى الله عليه وسلم يصلي بدأوا يستفسرون هذا العبد الحبشي عن قافلة أبي سفيان. وهذا العبد الحبشي لما كان جاء مع الجيش القادم لغزوة بدر لم يكن له علم بالقافلة، فقال: لا أعرف عن أبي سفيان، وإنما أعرف أن أبا الحكم أي أبا الجهل وعتبة وشيبة وأمية وغيرهم قد نزلوا على الطرف الآخر من هذا الوادي.
فالصحابة كانوا يعرفون عن القافلة فقط، وهذا كان رسخ في أذهانهم، قد ظنوا أنه يكذب ويخفي عنهم خبر القافلة، ومن ثم ضربه بعضهم، وكان عند تلقي الضربات يقول: دعوني أخبركم. وعندما كانوا يتركونه كان يقول: لا أعرف عن قافلة أبي سفيان، وإنما أعرف أن أبا جهل قد جاء بجيش وهو موجود وقريب من هنا. لما سمع النبي صلى الله عليه وسلم هذه الأصوات أنهى صلاته مستعجلا، ونهى الصحابة عن ضربه وقال: إنه عندما يصدقكم القول تضربونه، وعندما يكذب عليكم تتركونه. ثم سأله النبي صلى الله عليه وسلم برفق: أين جيشهم الآن؟ قال: إنهم الآن وراء التل الذي أمامنا. ثم سأله: كم عددهم؟ قال: لا أعلم عددهم بالضبط. فقال صلى الله عليه وسلم: كم بعيرا يذبحون للأكل يوميا؟ قال: 10. لقد أتوا بهذا القدر من المؤن للأكل والشرب علاوة عن الأسباب الأخرى. فتوجه النبي صلى الله عليه وسلم إلى صحابته وقال: إذا كانوا يذبحون 10 من الإبل للأكل كل يوم فعددهم 1000 شخص، وكانوا فعلا بهذا العدد. ثم هناك الصحابي ثعلبة بن عمرو الأنصاري، كان من بني النجار، أمه كبشة، وهي أخت الصحابي الشهير حسان بن ثابت. شهد ثعلبة مع النبي صلى الله عليه وسلم غزوة بدر وسائر الغزوات. كان من الصحابة الذين كسروا أصنام بني سلمة. توفي في خلافة سيدنا عمر رضي الله عنه في معركة الجسر في السنة 14 الهجرية، وفي الطبري أن هذه المعركة وقعت في السنة 13 من الهجرة ضد الفرس. تواجه الفريقان على شاطئ نهر الفرات، وكان أبو عبيدة قائد الجيش المسلم، وكان بهمن جازويه قائد الفرس، وبني جسر لعبور النهر، ومن هنا سميت هذه الوقعة معركة الجسر. ويرى البعض أن ثعلبة توفي في خلافة سيدنا عثمان رضي الله عنه في المدينة. والصحابي الآخر هو ثعلبة بن غنمة رضي الله عنه، وفي رواية أن اسمه ثعلبة بن عنمة. أمه جهيرة بنت القين، كان من الأنصار من بني سلمة. كان من الصحابة 70 الذين بايعوا النبي صلى الله عليه وسلم في بيعة العقبة الثانية. لما آمن ثعلبة كسر مع معاذ بن جبل وعبد الله بن أنيس أصنام بني سلمة، أي كسروا أصنام قبيلتهم. حضر بدرا وأحدا، استشهد في غزوة الخندق على يد هبيرة بن أبي وهب، وفي رواية أنه استشهد في غزوة خيبر. والصحابي التالي هو جابر بن خالد رضي الله عنه، كان من الأنصار من بني دينار، حضر بدرا وأحدا. ثم هناك الصحابي الحارث بن النعمان بن أمية الأنصاري، كان من الخزرج، شهد مع النبي صلى الله عليه وسلم غزوتي بدر وأحدا. كان عما لعبد الله بن جبير وخوات بن جبير، شهد وقعة صفين بجانب علي رضي الله عنه. ثم هناك الصحابي الحارث بن أنس الأنصاري، اسم والدته أم شريك، واسم والده أنس بن رافع. أسلمت والدته أيضا وتشرفت ببيعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان الحارث من الأوس من بني عبد الأشهل، حضر بدرا وأحدا واستشهد في أحد. وكان الحارث من الصحابة القلائل الذين ظلوا في غزوة أحد ثابتين على الممر مع عبد الله بن جبير، واستشهد هناك. ثم هناك الصحابي حريث بن زيد الأنصاري، وفي رواية أن اسمه زيد بن ثعلبة.
كان من الخزرج من بني زيد بن الحارث. حضر غزوة بدر مع ابنه عبد الله الذي أيضا تلقى كلمات الأذان في الرؤيا. شهد غزوة أحد أيضا. ثم هناك الصحابي الحارث بن الصمة، كان من الأنصار من بني النجار، استشهد في وقعة بئر معونة. آخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين صهيب بن سنان. خرج الحارث بن الصمة مع الرسول صلى الله عليه وسلم لغزوة بدر، ولما بلغ مكانا يسمى الروحاء لم يقوى على المزيد من السفر، فأرجعه النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، ولكنه ضرب له سهما من غنائم غزوة بدر مثل ما أعطى الذين حضروها، أي أنه لم يشترك في غزوة بدر عمليا، ولكنه خرج بعاطفة صادقة، إلا أن صحته لم تسمح له بذلك، فربما فاجأه المرض عندها أو كان مريضا فاشتد به المرض فأرجعه النبي صلى الله عليه وسلم، لكنه عده ممن شارك في بدر نظرا إلى حسن نيته وصدق حماسه للمشاركة. حضر غزوة أحد، وحين تفرق الناس في أحد ظل الحارث ثابتا في مكانه. كان الحارث قد بايع النبي صلى الله عليه وسلم على الموت. قتل في غزوة أحد عبد الله بن المغيرة المخزومي وأخذ سلبه، أي ما عليه من لباس حربي وسلاح من خوذة ودرع وسيف. فأعطاه النبي صلى الله عليه وسلم إياها. ولما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم خبر مقتل عثمان بن عبد الله قال: الحمد لله الذي أهلكه. كان هذا المشرك عدوا كبيرا خطيرا، وكان حضر يوم أحد بكامل عدته وسلاحه بنية الإضرار بالنبي صلى الله عليه وسلم. لما سأل النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد ماذا فعل عمي حمزة، خرج الحارث يبحث عنه، ولما تأخر خرج سيدنا علي ووصل إلى الحارث، فوجد أن سيدنا حمزة قد استشهد، فرجع وبلغ النبي صلى الله عليه وسلم خبر استشهاده. يقول الحارث: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم وهو في الشعب يوم أحد: هل رأيت عبد الرحمن بن عوف؟ قلت: نعم، لقد رأيته، كان في جانب الجبل، وكان المشركون يشنون عليه الهجوم، فتوجهت إليه لإنقاذه، لكني لما وقع بصري عليك يا رسول الله جئتك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الملائكة تحفظ عبد الرحمن بن عوف. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الملائكة تقاتل بجنب عبد الرحمن. قال الحارث: لما انتهت المعركة ذهبت إلى عبد الرحمن بن عوف، فوجدت أمامه 7 من القتلى، فقلت: هل قتلتهم جميعا؟ قال: قد قتلت 3 منهم، ولا أعلم من قتل الباقين. فقلت: صدق الله ورسوله، أي أن الملائكة تقاتل بجنبه وتنصره. استشهد الحارث في بئر معونة. عندما وقعت حادثة بئر معونة واستشهد الصحابة، كان الحارث وعمرو بن أمية في الخارج يرعيان الجمال. ورد في بعض الكتب منها سيرة ابن هشام أن عمرو بن أمية والمنذر بن محمد هما كانا يرعيان الجمال، ولما رجعا إلى المكان الذي كانوا نازلين فيه وجدا فيه الطير، فأدرك أن أصحابهما قد استشهدوا. فقال الحارث لصاحبه: عمرو، ماذا ترى؟ قال عمرو: أرى أن نرجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ونخبره الخبر.
فقال الحارث: ما كنت لأرغب بنفسي عن موضع قتل فيه المنذر، فتقدم وقاتل الكفار حتى استشهد. وروى عبد الله بن أبي بكر أن الحارث استشهد نتيجة رماح الأعداء التي كانوا يرمونها نحوه والتي دخلت جسده. رفع الله درجات كل الصحابة البدريين باستمرار، آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.